نسبة الأشخاص اللي بيعانوا من الشخير 30%، وإذا ما كانوا بيعانوا من مشكلة الشخير فهم أكيد من الناس اللي بتضايقوا من سماع صوت الشخير، ويكاد لا يخلو منزل من وجود هذه الظاهرة التي تزعج الجميع وتقلق راحتهم، بالأخص الأزواج الجدد، فهو يسبب الكثير من الإحراج في بداية الحياة الزوجية. تكلمنا في المرة الماضية عن أسباب النوم المفرط، أما في حلقة اليوم راح نتكلم عن الشخير، أسبابه وأعراضه وطرق علاجه. خليكم معنا. شو كمان ولا بدون؟ كورونا اونلاين. كويس. يعرف الشخير بأنه الصوت المزعج الذي يصدره الشخص أثناء النوم، والحاصل بفعل ضيق ممرة التنفس، وهو في العادة يصاحب الشهيق، لكنه قد يحدث مع الزفير أحيانا. تشير الإحصاءات إلى أن حوالي 45% من البالغين يعانون من مشكلة الشخير، وأن حوالي 25% منهم يعانون من الشخير بصورة دائمة، وأن نسبة الإصابة في الشخير تزداد مع التقدم في السن، وبتتفاوت درجات صوت الشخير بين الهادئ والمرتفع، يعني صوت بصحيك لحالك وصوت بصحي العمارة كلها. كما يعد الشخير أثناء النوم من المشكلات الشائعة التي لا تصيب فئة عمرية محددة، فممكن أنه يعاني منها بعض الأطفال. فبناء على الدراسات التي أجريت في الولايات المتحدة وفي كل أنحاء العالم، اتضح بأنه يؤثر على حوالي 11 إلى 12% من جميع الأطفال الذي تتراوح أعمارهم بين سنة و9 سنوات. نيجي لأسباب الشخير. من أكثر أسباب الشخير شيوعاً هو إصابة الأنف أو الحنجرة بمشاكل صحية معينة، بالإضافة إلى النوم الخاطئ، إلى جانب أسباب أخرى متنوعة منها أسباب خلقية مثل تضيق الحنجرة. وهو لازم نعرف أن حنجرة الرجل علميا تعد أضيق من حنجرة المرأة، مشان هيك بنلاحظ أنه هاي المشكلة منتشرة أكثر بين الرجال. أما السبب الثاني فهو العمر، واللي مع تقدمه بيزداد التضيق الموجود داخل الحنجرة، بالإضافة إلى ترهل العضلات والأنسجة الدهنية بسبب الزيادة في الوزن. ومن الأسباب الأخرى اللي بتؤدي للشخير أيضا انقطاع التنفس أثناء النوم. من أسباب الشخير أيضا انسداد الأنف بسبب نزلات البرد، أو التهاب الجيوب الأنفية، أو تشوهات الممرات الأنفية الهيكلية. وطبيعة الفم أيضا لها دور، وقد يتسبب امتلاك حنك رخو ومنخفض وسميك إلى تضييق مجرى الهواء، بالإضافة إلى أنه بعض الأشخاص اللي بيعانوا من السمنة بيمتلكوا أنسجة إضافية في الجزء الخلفي من الحلق، مما يتسبب في تضييق مجرى الهواء. إلى جانب الأسباب التي ذكرناها، قد تؤدي أسباب أخرى إلى المعاناة من الشخير أثناء النوم، مثل التدخين، احتقان الأنف، السكري من النوع الثاني، أمراض القلب والأوعية الدموية، مشاكل الجيوب الأنفية أو الأنف، وعدم الحصول على قسط كافي من النوم، اتخاذ وضعيات معينة أثناء النوم، وخاصة النوم على الظهر، نظرا لما يسببه تأثير الجاذبية في الحلق من تضييق في مجرى الهواء. أعراض الشخير. من الأعراض التي يشعر بها المصاب أثناء الشخير: النعاس أثناء النهار، الأرق، صعوبة في التركيز أو تذكر الأشياء، التهيج، الصداع تحديدا عند استيقاظه من النوم، الخمول والنسيان، ومتاعب في القلب والرئة. طرق علاج الشخير. طرق علاج الشخير تعتمد على سبب حصوله، فمشكلات الأنف مثل وجود اللحمية الزائدة فيه تتطلب عملية جراحية لاستئصالها، كما هو الحال أيضا في مشكلة تضخم اللوزتين. أما الزيادة في الوزن فينبغي على الشخص اتباع حمية غذائية مناسبة تساعده على فقدان الوزن الزائد. وفيما يلي مجموعة من الطرق اللي راح تساعدك على التخفيف أو التخلص من مشكلة الشخير، منها الحرص على تناول الشخص لوجبة العشاء قبل ساعة أو ساعتين من النوم، وذلك لتجنب الضغط الحاصل على الحجاب الحاجز بفعل المعدة، وبالتالي صعوبة في التنفس ومن ثم الشخير. ففي الحديث الشريف: كلوا واشربوا والبسوا وتصدقوا في غير إسراف ولا مخيلة. رواه البخاري في الصحيح معلقا، ورواه الحاكم وصححه ووافقه الذهبي. أيضا تمرين الحنجرة وعضلات الحنجرة من خلال قراءة الورد اليومي من القرآن الكريم، بالإضافة إلى الإقلاع عن التدخين والابتعاد عن الغبار وعن المواد المؤدية لحساسية الأنف والمؤدية لاحتقان الأنف. وبإمكانك تضرب دش ساخن قبل النوم، الإشي اللي رح يعمل على التخفيف من الاحتقان. انتهت حلقتنا لهذا اليوم، إن شاء الله تكونوا استفدتوا منها. لا تنسى تشارك الفيديو لأخوك أو صاحبك اللي بيشخر وهو نايم، وقول له تفضل، هاي بطل عندك حجة. دمتم بخير، السلام عليكم. اصحى من لاقو صح صدقني نطلعها. ها ذكي انت خطير، كوكو نينجا.